هذا؟ بغينا المحاسبة وتكون نيشان مع السلطة القضائيه، المحاسبة ديال هاد الناس ديال اكادير، المحاسبة ديال جميع. وصاحبي ويلي ويلي صاحبي. إذا الصور لنا من مدينة الدار البيضاء. تفرقة المتظاهرين. بناء على نداءات مجهوله، وحنا عارفين شكون اللي تيحرك هذه المسائل هذه. لا، كاينين نداءات مجهوله، كاينين لا، مخلصين مخلصين مخلصين. شكون انت؟ شكون انت باش تهضر؟ شكون انت؟ شكون انت؟ شكون انت؟ شكون انت؟ شكون انت؟ انا مغربي. انا مغربي. ايوا. انا عندي بطاقه. ما تخرجش من الصرف، ما تخرجش من الصرف. البطاقة احترمها، غتحترمها، غتحترمها، تحترم البلاد، غتحترم البلاد وغتحترم القانون. بزاف منك تحترم، غتحترم الدوله، غتحترم البلاد. بزاف منك، بزاف منك تحترمها. اللي ما عجبوش، ارض الله واسعه. باش نوضحوا الامور. ديالك نتايا، ماشي ديال البلاد. انت من حقك تهضر وحنا نهضروا. انت ماشي صافي سير. شكون اللي كلفك؟ شكون اللي كلفك؟ شكون اللي كلفك؟ شكون اللي كلفك؟ ما من حقكم، ما من حقكمش. سيروا صوتوا، سيروا صوتوا، سيروا صوتوا، سيروا دخلوا الاحزاب، سيروا صلحوا الاحزاب من الداخل. ما تجيوش ديروا الفوضى، احنا ما عايشينش في الغابه. عاطينو زبالة فلوس. الله الوطن على الملك. فاش كتعاود انت؟ شكون انت؟ شكون انت؟ شكون انت؟ شكون انت؟ جاوبي، شكون انت؟ هضروا مع الصح. شكون انت؟ حنا شكون انت؟ منتخبه؟ هضروا على صوت عليك شي حد؟ هضروا على راسنا. حتى حنا علاش خرجنا؟ وعلاش فينا؟ شكون انت؟ سيروا. A few moments later. الإدارة العامة للأمن الوطني ولجميع العناصر الأمنية اللي بفضل ديالها حنا تنقدوا يعني نعيشوا في أمن وطمأنينة داخل البلاد ديالنا، لان هاد العناصر المشبوهة اللي هي وراء هاد الدعوات هذه وحنا كنعرفوها جهات مموله من الخارج، الناس كتعطي الفلوس، الناس عندها ايديولوجيات، قوى اليسار المتطرف، الاسلام السياسي ومن يحركهم. وحنا شفناهم خرجوا مؤخرا لوسائل الاعلام، ومنهم اللي جا من الخارج، وناس اجندات تستهدف الامن والاستقرار ديال الدوله. تنقولها وكنعاودها، الناس كيستهدفوا الامن والاستقرار ديال الدوله. استهداف السيد المدير العام للامن الوطني، استهداف المدير العام للدراسات والمستندات، يعني. الصحة اولا وما بغينا اسيدي حرية التعبير هي شنو هي؟ وبالنسبة لينا حنا الكسابه، ما بالنسبة لينا والو. راه السبيطارات ما فيهم كل شيء. حنا مع الاخوة ديالنا، حنا ضد. هلا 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 مغرب. حنا ما كرهناش، حنا البلاد ديالنا نعطيو مسؤوليات للشباب، ولكن كما كتشوفوا دابا الشباب ما مسوقش، متبعين شي اغاني. انا خرجوا الدراري البارح، راه خرجوا الدراري les jeunes، génération Z، وكيحتجوا على الصحة والتعليم. كاع شي موضة، فهمتي؟ ما كاينش زعما شي شباب زعما. ها عمي، ياك فهمتيني السي عبد العالي؟ ولا هو فعلا القضية دي كتقول اودي السي عبد المبارك راه فين، متفق معك. ها عمي، اش ما سمعتينيش عمي ولا؟ هذا شكون جابو هذا؟ هذا راه منهم، هذا راه من génération Z النيت هذا. ها عمي. ياك ولدي، مرحبا، حنا هنا غير باش نسمعوك. عبد الرحيم، يا وجد الخوت هادو علاش جايين؟ هادو ما داخلينش في النقاش، هاد الناس اللي كيسيروني برا. سير معاه ولدي، سير معاه، هو غيوريك واحد الحاجة. يلاه ولدي، يلاه معايا لبرا. وغادي دابا عمي هاد الناس هادو اللي جاو صحاح، شو تبارك الله، راه كاع ما كنعرفهمش انا، وحنا كاع ما درناش معاهم. غير زيد معايا، خصك تشرح لي الفكرة. يلا لبرا باش نشرح لك الفكرة مزيان. يلا يلا. كاين بزاف ديال المشاكل. اهم مشكل هو الصحه. المواطن خصو سبيطارات اللي كيحترموا الكرامة ديالو، ولكن راه الا ما كلاش بنادم في الزنقة ما غيمرضش. غير هو كاين مشكل واحد اخر ضروري خصنا نهضروا عليه اللي هو التعليم، لان ولكن ماشي مشكل الواحد يقدر يقرا في الدار. المشكل الثالث واللي هو مهم هو ان هذا الجيل هذا راه فاق وعاق، ولكن يقدر ينعس في اي لحظة، في اي لحظة يقدر ينعس. المشكل الرابع واللي هو مهم بزاف هو ان الشباب من حقه يلقى فرص باش يخدم، ولكن يقدر يدير ال e-commerce. يقدروا يديروا ال e-commerce. تهزوني تهز. اش من génération Z ما Z؟ انا ال génération Z اللي كنعرف هي الحكومة خدامين غازي تزيد في المواد الاساسيه. هاد البراهش راهم شبعوا خبز، من Z ولا Y؟ الله يخليك، ياك تورخناه في قطر والحكاية بدات في مكسيكو، وكنوجدوا لكاس العالم وكسبنا المعركة ديال القفطان المغربي، وكاين عرض السخاوه ديال النجمة 6. كيفاش بغاو فين يداواو؟ الا ما لقاوش السبيطارات هنا يمشيو يداواو في الخارج. مالنا حابسين اليوم الفيزا؟ قل لي يا مول الطاكسي، عمرك سمعتي ب génération Z؟ لا سي اخنوش، سامع بال génération الرزيد، هي اللي منها انا نيت. انا راه ماشي ارهابي ولا متطرف، انا راه ولد الشعب، عاود عليا. شاركت في مظاهرة وانا واقف، فهمتي، ها واقف فوق التريطوار وفهمتي وما مجموعش مع بنادم. مرة مرة كان كندندن بشوية، كنقول وا بغينا حقوقنا والطوبيس يولي فابور وحنايا مظلومين والصحة خاصانا، ويدوز واحد البوليسي. انا الصراحة والله ما عرفتو باش ضربني، قالوا لي بايدو، ولكن بانت ليا ماشي ايدو، قاصحة شوية، قال لي ايدو مجموعة، ويعطيني واحد التمرميقه ماق ضربني هنايا. بصراحة جاتني التغرغيره ولكن ما بكيتش، والله ما تضحكت لي، ما بكيتش. صافي وقال لي داركم. هذيك الساعة مشيت شديت الطوبيس خلصتو، بقاو الخلعة والله حتى خلصتو. صافي شديت الطوبيس وانا نمشي للدار. بصراحة لقيت بلي ضربني على مصلحتي، لقيت الوالدين الله طيبات الغدا، بحال قال لي سير راه الغدا غيبرد. صافي جيت قالت لي الوالدة ماك في حنكك؟ قلت لها شي حاجة، واحد خونا ضربني على مصلحتي. قلت لها كيفاش؟ قلت لها راه دابا حنايا كندافعوا عليهم ولكن هما ما بغاوناش ندافعوا عليهم وما عاجبهم الحال، ولا ما عرفتش، ما عرفتش علاش ضربني. عادي عادي والله حتى عادي. يا ربي يا ربي نخرج من هاد البلاد نمشي للسنغال. البوليس عفاكم اللي تكونوا كضربوا ديروا بحساب راه ما كاينش سبيطارات، ضربوهم بشويه، راه ما الا ضربتهم لراسهم ما عندناش l'IRM، ما خدامش السبيطار. وعافاكم حاولوا انهم ما يتحلوش، حيت ما عندناش كنديروا نخيطوا ليهم les blocs opératoires راهم عامرين وما كاينش نوامس فين ينعسوا. donc خاصكم تضربوهم ويبقاو واقفين على رجليهم باش يرجعوا للدار ينعسوا فيها، وما خاصهمش يتهرسوا حيتاش ال radio scanner حتى هما ما خدامينش عندنا في السبيطارات. خاصهم شي عامين ولا 3 سنين على ما توصلوا من النوبة باش يديروا الراديوات l'imagerie de façon générale، وما كاينش نوامس فين ينعسوا. الله يجازيكم بخير. ودابا كنهضر مع دوك البوليس الزوينين اللي كيقول ليه عافاك اولدي طلع في estafette بادب. كنهضرش على هذاك اللي معلقهم هنايا وقال لي طلع، excusez-moi pour ce terme. هو كيهضر مع دريه اللي probablement والديها كيخلصوا suffisamment d'IR tous les mois، impôt sur le revenu، باش ياخذ هو salaire و وياكل ويشرب، حيت راه ما كتخلصش من السما، راه كتخلص من عند المواطن المغربي. كنخلصوا l'impôt sur le revenu، كنخلصوا 20% ديال الضريبة على اي حاجة consomm يناها. عندنا طوموبيلات كنخلصوا عليهم الضريبه، كنخلصوا ضريبة النظافة على ديورنا، كنخلصوا بزاف ديال الضرائب. ملي تبغي تهضر معنا هضر معنا على اساس اننا حنا اللي كنخلصوك، كنخلصك حتى شي حد اخر. ولا تسنيتي شي حد اخر يخلصك تما بقيتي. وكنهضر مع البوليس اللي كيطبقوا داكشي اللي قال لهم وزير الداخلية يديروا، حيت البوليس ما كينوضش يضرب منه راسو، كيقول ليه وزير الداخلية اش يدير. تبارك الله عليك نعم سيدي، وتبارك الله على السي الحموشي، الله يعطيكم الصحة، الله يجعلنا نكونوا مع وليداتكم باذن الله كي كنتو مع وليداتنا. وما كنهضرش على دوك البوليس اللي خارجين يسرحوا في الشعب العيا على وديت عقد نفسية جايبينهم معاهم من شحال هادي، هادوك بوحدهم تنساليو ونرجعوا لعندهم. donc هذا ما كان. عافاكم ضربوا الدراري بشوية والدريات بشوية والناس الكبار بشوية، راه ما عندناش سبيطارات فين نداويوهم. شكرا. وإلى هنا سيداتي سادتي تنتهي سهرتنا لهذه الليلة، نتمنى لكم جميعا نوما هانئا وتصبحون على خير.